خويا حكيمي، والله الا تبارك الله عليك اخويا، هاد العام حمرتي لنا وجهنا ديال بصح. الكره الذهبية ديالك، عطينا كره ذهبية ماشي الافريقيه، هذيك يعطيوها لك، هذيك الا بغاو، هذيك ديالك، هذيك مليار في المية. تنهضرك على الكره الذهبية ديال افضل لاعب في العالم. والله تيستاهل اشرف حكيمي، ما يمكنش اصاحبي. تخيل السيد الظهير والانجازات ديالو بحال شي مهاجم اصاحبي. تخيل شحال ماركا بيت وشحال من assist، وكون ما كانش هو باريس سان جيرمان ما ديش ال Champions League. شوف، دير معاك شي like واجي نقول لك اشنو كاين وعلاش حكيمي هو اللي يدير الكره الذهبيه. تخيلوا معايا، اشرف حكيمي دار واحد الموسم اللي خارق للعاده، ما يمكنش، وقيل اول ظهير في العالم كيدير شي موسم بحال هذا. تخيل الانجازات ديالو: حقق دوري ابطال اوروبا، ودا الدوري الفرنسي مع باريس سان جيرمان، ودا كاس فرنسا وكاس سوبر، يعني اربعة ديال الالقاب مع الفرقة ديالو باريس سان جيرمان. وارنا الجوائز الفردية اللي خدا، يعني الجوائز اللي خداهم بوحديتو. خدا جائزة ديال افضل لاعب افريقي في الدوري الفرنسي، وعرفتي فرنسا شحال عامرة بالافارقه ودي لهم هذه الجائزه، وعامره بالافارقه. تنقول لك الطياير دريه ديالهم، ما عرفتش كيفاش داير جا هو. هيدا ليا الجينات المغربية هي اللي حاكمه العالم، ما كاين لا هادي ولا هادي. خدا الجائزة ديال افضل ظهير في فرنسا ودخل التشكيلة ديال الدوري الابطال الاوروبي. شوف، ابطال اوروبا فيها اللعابه من جميع الجنسيات. انا كيف جميع الجنسيات؟ هي هذيك جميع الجنسيات، فيها لعابه واعرين. في التشكيلة النهائية كاين اشرف حكيمي، احسن ظهير في ابطال اوروبا، في اوروبا كاملة احسن ظهير. تخيل اصاحبي، ما يمكنش، حكيمي ناضي. وفوق هادشي كامل كان ضمن المرشحين الاوائل لافضل لاعب افريقي في العالم. ودابا مع الانجازات اللي كيدير في هذا الكاس العالم ديال الاندية اللي كاين دابا في ميريكان، تخيلوا ان الماتش اللي فات ماركا بيت، تلاقاو ليونيل ميسي، تبادلوا بالتونيات. موراها العالم تيهضر على اشرف حكيمي، قال لك صافي السيد هو الاول في الترتيب ديال كاس ديال الكره الذهبيه، هو اللي غادي يديها. بالرب الاخوان وما تعطيوه الكره الذهبية تنرونوه. ها تنطلع لك هذيك اوروبا الرونه، اشرف حكيمي يدي الكره الذهبيه. حكيمي ديالك اخويا حكيم، يا تهلا.